الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكر اسم الله على ما رزق من بهيمة الأنعام وعظم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله وعيالهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد أما بعد